أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق. والسماء والطارق. والسماء والطارق. والسماء والطارق. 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 وما أدراك ما الطارق. وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. النجم الثاقب. ثاقب. ثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. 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 فلينظر الإنسان مما خلق. فلينظر فلينظر الإنسان مما خلق. مما خلق. مما خلق. خلق من ماء دافق. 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 ماء دافق. ماء دافق. يخرج من بين الصلب والترائب. يخرج من بين الصلب والترائب. يخرج من بين الصلب والترائب. يخرج من بين يخرج खेत से नहीं पढ़ना। يخرج من يخرج من بين الصلب والترائب. يخرج من يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. إنه على رجعه لقادر. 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 يوم تبلى السرائر
फिर يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر وما له من قوة ولا ناصر ولا ناصر ولا ناصر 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 صر صر ولا ناصر ولا ناصر والسماء ذات الرجع والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع والأرض ذات الصدع والأرض والأرض ذات الصدع والأرض ذات الصدع ضاد موटा और दाल बारीक والأرض ذات الصدع والأرض ذات الصدع والأرض ذات الصدع والأرض ذات الصدع والأرض ذات والأرض ذات الصدع والأرض ذات الصدع والأرض ضي والأرض ذات الصدع والأرض ذات الصدع बहुत मोटा पड़े صدع والأرض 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 ذات الصدع والأرض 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 ضي ضي والأرض والأرض ذات الصدع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل إنه لقول فصل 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 وما هو بالهزل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا दोबारा पढ़िए بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق وما أدراك ما
الطارق النجم الثاقب النجم الثاقب ثاقب ثاقب قاف मोटा करे ثاقب ثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق خلق من ماء دافق خلق من ماء دافق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب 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 إنه على رجعه لقادر إنه على رجعه لقادر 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 يوم تبلى السرائر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر فما له من قوة ولا ناصر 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 صير صاد موटा وا باریک صر نا فما له من قوة ولا ناصر فما له من قوة ولا ناصر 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 والسماء ذات الرجع والسماء ذات الرجع رجع رجع والأرض ذات الصدع والأرض ذات الصدع والأرض ذات الصدع والأرض ذات الصدع والأرض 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 ذات الصدع पहले والأرض पढ़े والأرض والأرض أرض أرض والأرض والأرض ذات الصدع ذات الصدع إنه لقول فصل إنه لقول فصل
وما هو بالهزل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا